كويس. كنا واقفين على ورا المساكن واجوا الجبات، مرة الجب الاول والثاني الثالث بلش يطخ، اجى ابن عمي حمزة فمجت فيه، وقفوا بده ينزل من الجبات، رد قام هرب، رد طخ كمان حد وقع على الارض، وطلعنا بسيارة مع شاب، ضلينا جايين على المستشفى. انتفاضة حتى الموت ومن عسكر. يا عمر يا ابن الخطاب، يا عمر يا ابن الخطاب، جبنا لك شيخ الشباب، جبنا لك شيخ الشباب، يا علي طريق الاحباب. يا.